السلام عليكم ومرحبا بكم في كور جديد. دونك هاد الكور هذا غادي يكون ما فيش بزاف، غادي نلخصوه مزيان، وكل ميثود ولا كل استيس غندير فيه واحد التمرين باش غنفهموه مزيان. دونك الفيديو غيكون طويل شويه ولكن غيكون شامل، غندير فيه تقريبا الكور كامل وبالتمارين ديالو وكل شيء. دونك ردوا معايا البال مزيان وان شاء الله غادي نفهموا هاد الكور مزيان. الوغ هاد الكور هذا هو نتاع لي سويت دو فونكسيون. هاد لي سويت دو فونكسيون كتكون عندنا كتكون ديما عندنا اف ان دو اكس كتساوي لك شي حاجه اون فونكسيون نتاع اكس و ان، نتاع اكس و ان. دونك هاد لا فونكسيون اف ان دو اكس كيكون فيها اكس وكيكون فيها ان. باغ اكزومبل ممكن اننا ناخذوها هي ليكسبونونسيال نتاع موان ان او كاري اكس او كاري على ان اكس على بويسونس 5. باغ اكزومبل هذه فيها ان اكس. ممكن ناخذوها عاوتاني هي مثلا سينوس نتاع اكس او كاري على ان على بويسونس على ان فاكتوريال. باغ اكزومبل كاين بزاف. المهم غير هاد السويت دو فونكسيون كتكون اون فونكسيون نتاع ان و اكس. دونك ديما غيتسمع واحد سويت دو فونكسيون كتكون اون فونكسيون تاع ان ونتاع اكس. صافي. دونك اشنو مطلوب منا حنا في هذا الكور هذا باش كندرسوا الكونفرجونس سامبل. عندنا جوج نتاع الحاجات اللي كندرسوا. الكونفرجونس سامبل كيكون ساهل بزاف، والكونفرجونس يونيفورم هذا هو اللي كيكون فيه شي شويه نتاع الخدمه. ولكن في هذا الفيديو غادي ندير فيه جوج نتاع لي ميثود كنظن بلا شاملين. غادي تبقى تجاوب بهم في اي تمرين كما كان، غادي تجاوب بهاد جوج نتاع لي ميثود. دابا خلي هذا علينا هو التالي. صافي. وندوزو للاول. نشوفوا الاول هاد الكونفرجونس سامبل هذا اشنو كنديروا. الكونفرجونس سامبل كنمشيو كنحسبوا الليميت نتاع اف ان دو اكس منين ان كيمشي لبلوس لانفيني. صافي. هادشي هو اللي كنحسبوا. دونك ملي كنبغيو باش نجبدوا الكونفرجونس سامبل كنحسبوا الليميت نتاع اف ان دو اكس منين ان تونفير بلوس لانفيني. صافي. اشنو كتساوي؟ كتعطينا هنا واحد لا فونكسيون اف دو اكس. دونك ان ما كيبقاش، كتعطينا واحد لا فونكسيون اف دو اكس. هاد لا فونكسيون اف دو اكس يا اما كتكون اون فونكسيون ديال اكس يا اما كتساوي لك واحد لا كونستانت كتنتمي لك الار. صافي. اما كتساوي لك 0 ولا 5 ولا 6 ولا 17 ولا كتساوي لك فونكسيون. مثلا ممكن باش تساوي لك مثلا اون فونكسيون تاع اكس ممكن باش تساوي لك الكوسينوس ديال اكس ولا السينوس نتاع اكس ولا لارك طونجونت نتاع اكس ولا ليكسبونونسيال نتاع اكس. دونك ليميت نتاع هاد الفونكسيون كتكون هي فونكسيون، وهاد الفونكسيون اما كتكون كونستانت ولا كتكون واحد الفونكسيون اون فونكسيون ديال اكس، اما الكوس ولا السين ولا شي حاجه. دونك نديرو واحد ليكزامبل باش نوضحوا الامور. باغ اكزومبل عطاونا اف ان دو اكس كتساوي لنا هي ان نديرو مثلا ان اكس على بويسونس الفا. غنزيد هنايا واحد الكونديسيون الفا اكبر ستريكتومون من 0. صافي. مضروبه في ليكسبونونسيال نتاع موان ان اكس. صافي. هادشي قال لك اجي وشوف ليا الكونفرجونس سامبل. نجي نشوف هذا الكونفرجونس سامبل نقول نحسب الليميت نتاع اف ان دو اكس منين ان كيمشي لبلوس لانفيني ديال اف ان دو اكس. شنو تساوي ليا؟ تساوي ليا هي الليميت نتاع ان اكس على بويسونس الفا مضروبه في اكسبونونسيال نتاع موان ان اكس ان تونفير بلوس لانفيني. صافي. دونك شنو غنديرو عاوتاني؟ غنجيو نحسبوا الليميت نتاع هاد ان اكس على بويسونس الفا هي في اكسبونونسيال موان ان اكس. شنو هي ان اكس على بويسونس الفا على اكسبونونسيال ان اكس. غنهودوه للمقام غتولي عندنا بلوس بلاصه موان. هادي راه عارفينها على ليكسبونونسيال. دونك شنو غنديرو حنايا دابا؟ غنجيو ونديرو داك القضيه اللي كنا شفنا في الباك نتاع الليميت نتاع ليكسبونونسيال نتاع اكس ولا هنايا نتاع تي على تي
على بويسونس الفا منين تا كيمشي لبلوس لانفيني شنو كتساوي لنا هادي؟ كتساوي لنا بلوس لانفيني. صافي، هادي خصنا نكونوا عارفينها. الوغ هي اللي كاينه عندنا هنايا عندنا غير بلاصه تي عندنا ان اكس وهنا ان اكس. دونك الا مشينا كنديروا واحد الشونجمون دو فاريابل غتولي عندنا هي تي على بويسونس الفا على الاكسبونونسيال نتاع تي. صافي، وديك تي كيساوي لنا ان اكس. بعد واحد الحاجه نسيت ما زدتهاش هنا، هاد الاكس هو غيكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك هاد تي كتساوي لنا ان اكس غتكون حتى هي كتمشي لنا لبلوس لانفيني. علاش؟ لحقاش الا كان ان كيمشي لبلوس لانفيني مضروب في واحد لو نومبر اللي هو بوزيتيف، دونك حتى تي غيمشي لنا لبلوس لانفيني. صافي، الوغ هادي الا كانت كتمشي لنا لبلوس لانفيني، الوغ المقلوب ديالها لانفيرس نتاعها كيمشي لنا لواحد على بلوس انفيني اللي هي الزيرو. ايوا هادي هي المقلوب ديال هادي. دونك هاد لا كونتيتي هادي غتمشي لنا عند زيرو منين هاد تي لحقاش بدلت انايا كيمشي لبلوس لانفيني. الوغ غنقول بلا لا ليميت نتاع اف ان دو اكس كون ان طون فيغ بلوس لانفيني شنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا زيرو. الوغ هذه هي لا فونكسيون تاعي اف دو اكس. صافي، دونك دابا تنقول بلا اف ان كونفيرج اف ان كونفيرج simplement vers la fonction f de x est égale à 0 اللي هي لا فونكسيون نول. صافي، دونك الكونفيرجونس سامبل هو اللي ساهل بزاف في هذا الكور. كتمشي وكتحسب الليميت نتاع الفونكسيون منين ان كيمشي بلس انفيني وصافي. هذا هو المطلوب منك. دابا غندوزو الثاني هو اللي قاصح شويه، الكونفيرجونس يونيفورم. دونك هذا باش كنجاوبوا عليه عندنا جوج نتاع لي ميثود هو اللي غنديرو دابا. بعدا اول حاجه خصنا نديروها هنايا هي خصنا نكونوا حددنا الكونفيرجونس سامبل. الكونفيرجونس سامبل كيكون خصنا غيكون خصني حددت الكونفيرجونس سامبل نتاع لا فونكسيون اف ان دو اكس. صافي، يعني حددت داك الليميت نتاع اف ان دو اكس منين ان كيمشي بلس انفيني اللي هي اف دو اكس، يعني حددت اف ديال اكس هاك بين قوسين، حددت اف ديال اكس. دونك منين كنحدد اف ديال اكس داك الساعه باش كندرس هاد الكونفيرجونس هذا عندي جوج نتاع لي ميثود. الميثود الاولى هي كنحسب لا فالور ابسولو نتاع اف ان دو اكس موان اف دو اكس ياك، و كندير ليها الماجوراسيون بواحد بواحد جي دو ان، بواحد لا فونكسيون جي دو ان. ولكن هاد لا فونكسيون جي دو ان متعلقه غير بان وصافي، ما فيهاش الريحه نتاع اكس، ما كدورش. هادي متعلقه غير بان. مثلا غتكون هي واحد على ان او كاري جذر ان ليكسبونونسيال نتاع موان ان او كاري ولا شي حاجه. المهم هاد جي دو ان متعلقه غير بان بوحدو، ما كاينش اكس. وكنبينو بلا الليميت نتاعها هي زيرو منين ان كيمشي لبليس لانفيني. صافي، دونك هادشي هو اللي كنديرو. كنحسبوا لا فالور ابسولي نتاع اف ان دو اكس اللي هي سويت دو فونكسيون موان اف ديال اكس اللي هي داك الليميت اللي وصلنا لها، وكان ماجوريوها بواحد جي دو ان. هاد جي دو ان اون فونكسيون نتاع ان بوحدو، غير ان بوحدو. داك الاكس ما كيخصنيش نخليه، كيخصني نتخلص منه، كيخص يبقى عندي غير الان. وكنبين بلا لا ليميت نتاع جي دو ان كون ان طون فيغ بلس انفيني كتساوي لنا زيرو. دونك هذه هي الميثود الاولى واللي سهله شويه. الوغ غندير فيها واحد ليكزامبل باش غنفهموها. دونك الا عطاونا اف ان دو اكس كتساوي لنا هي سينوس ديال نتاع ان او كاري اكس على ياش مقسومه على غاسين دو ان. اول حاجه قلنا شنو غادي نديرو، غنمشيو ونشوفوا لا كونفيرجونس سامبل. دونك لا كونفيرجونس سامبل ليميت نتاع اف ان دو اكس ان طون فيغ بلس لانفيني شنو كتساوي لنا؟ هي الليميت نتاع ان طون فيغ بلس لانفيني ديال سينوس ديال ان او كاري فوا اكس على غاسين دو ان. صافي، دونك اشنو كنديرو دابا؟
غنحسبوا الليميت. الوغ غنجيو ونديرو لا فالور ابسولو نتاع السينوس نتاع ان او كاري اكس على غاسين دو ان صغر هاد لا فالور ابسولي اصغر من واحد ياك، دونك هادشي يكون كامل صغر من واحد على غاسين دو ان صافي. و غاسين دو ان الليميت نتاعها هي زيرو منين ان كيمشي بلوس لانفيني، ولا فالور ابسولي ديما كبر من زيرو، الوغ الليميت نتاع هادي منين كيمشي ان بلوس لانفيني هي زيرو. دونك دابا غنكون وجدت لا فونكسيون نتاعي اف دو اكس. الوغ غنقول بلا اف ان دو اكس converge simplement vers f de x est égal à 0. Donc d'abord شنو غنجي ندير، نجي ونحسب لا فالور ابسولي نتاع f n de x moins f de x هي سينوس نتاع n au carré fois x على غاسين دو n moins f de x moins 0 هي سينوس نتاع n au carré x على غاسين دو n صافي. هادي كاملة أصغر مناش من واحد على غاسين دو ان، لحقاش هادي أصغر من واحد. دونك هادي هي الجي دو ان ديالي. ها دابا أنا وصلت للجي دو ان، ولكن الجي دو ان قلت لكم ديما الكونديسيون اللي خصها تكون عندي عليها خصها تكون متعلقة غير بان بوحديتو، متعلقة غير بان بوحديتو، ما متعلقاش بداك الاكس. دونك وصلت للجي دو ان اتاكال شنو 1 sur racine de n و الليميت نتاع جي دو ان منين ان كيمشي بلوس لانفيني هي شحال؟ هي زيرو. دونك صافي سالي تنقول بلا دونك منين بينت هادي راه بينت بلا لا فالور ابسولو نتاع اف ان دو اكس موان اف دو اكس صغر من جي دو ان اللي كتعلق غير بان واللي الليميت نتاعها هي زيرو. الوغ اف ان دو اكس converge uniformément vers اشنو vers f de x est égal à 0 صافي. وها انا ساليت صافي. دونك هذه هي الميثود الاولى. دابا غادي ندوزو للميثود الثانيه واللي غتكون فيها الخدمه شي شويه على هذه. دونك الميثود الثانيه هي كنمشيو وكنديرو ليتود نتاع لا فونكسيون اف ان دو اكس موان اف. دونك اول حاجه قلنا عندنا لا فونكسيون اف ان دو اكس ديالنا كتمشي عند واحد لا فونكسيون اف دو اكس هنا كونفيرج سامبلومون. اتونسيون دونك هاد لا فونكسيون اف دو اكس كيكون ديجا خصني نكون في الاول حسبت الليميت وشفت اف نتاع اكس شحال كتساوي. دونك هادي ديما كنديروها هي اول ايطاب منين كنكونوا خدامين صافي. دونك هادي هي ايطاب 1. ايطاب 2 شنو غادي ندير؟ غنمشي وندير ليتود نتاع هاد لا فونكسيون هادي اف ان دو اكس موان اف دو اكس. هادي كندير لها ليتود نتاعها. كيفاش ليتود؟ كنحسب لا ديريفي، كندير لها الجدول نتاعها وكنشوف فوقاش غادي هاد لا فونكسيون غادي تكون عندها واحد لا فالور اللي هي ماكسيمال. دونك خصني نحسب السوب نتاع هاد لا فونكسيون هادي صافي. دونك انا مطالب باش نحسب السوب نتاع هاد لا فونكسيون هادي. كيف ما كتشوفوا عندي هنا راه ديجا كاتب هادشي. هادي هي ليطاب الثانيه. دونك هانتوما غتشوفوا هادشي اللي راني كاتب هنايا. Pour démontrer qu'une suite de fonctions fn converge uniformément vers f sur u, on peut étudier. Donc كنديرو الدراسة نتاع دونك عطاونا هنا la variation de la fonction fn moins f. Donc la fonction fn moins f كنمشي وكندير الدراسة نتاعها على i sur i. Alors مطالب باش نحسب لا ديريفي ديالها وندير داك الساعه نشوفها فين كتنعدم هاد لا ديريفي هادي، وندير داك الساعه الجدول نتاعها ونشوف داك الساعه لا مونوتوني نتاعها باش كنحدد السوب، باش كنستطيع انني نحدد السوب ياك سور اي بور ديتيرميني سوب نتاع اف ان دو اكس موان اف دو اكس منين ان كيمشي لبلوس لانفيني. صافي. دونك كنحدد هاد السوب هذا. ملي كنحدد هاد السوب هذا عاوتاني خصني نبينو كيمشي للزيرو ان طون فيغ بلوس لانفيني. الا ما كانش هاد السوب هذا كيمشي للزيرو دونك داك الساعه السويت نتاعي ما كيكونش داك الساعه عندي في داك لانترفال اي الكونفيرجونس فيغ داك الفونكسيون. دونك غنشوفو دابا واحد ليكزومبل اللي حاولت انني ندير انا هاد ليكزومبل هذا بالضبط حيت فيه جوج نتاع ليكا.
والمناقشه غادي تكون على هاد الفا هذا. دونك هذا قاصح شويه، غنطول فيه شي شويه باش نفهموه مزيان، ولكن غير من هاد التمرين كنظن بلي غادي تفهموا بزاف نتاع المسائل. الوغ نبداو نحلو في التمرين ديالنا اللي هو هنايا. دونك انا ديجا مجاوب على هاد التمرين، دونك غير نشوفوا باش ما نطولش عليكم الفيديو. الوغ عطونا في هاد التمرين قال لك نديرو l'étude نتاع la convergence uniforme نتاع la suite de fonctions définie sur R plus par quel que soit n كبر من 0 quel que soit alpha كبر من 0 fn de x كتساوي n à la puissance alpha fois x fois l'exponentielle نتاع moins x. صافي. الوغ اول حاجه قلنا اول ايطاب كنمشيو وندرسو لا كونفيرجونس سامبل. دونك لا كونفيرجونس سامبل غنمشي ونحسب الليميت منين ان كيمشي بلوس انفيني. صافي متفقين. دونك كنديرو هي الليميت نتاع ان طون فيغ بلوس انفيني نتاع ان لا بويسونس الفا اكس في اكسبونونسيال نتاع موان ان اكس. صافي. دونك شنو غادي ندير؟ هادي غنهبطها للمقام ها هي. صافي. وهاد ان لا بويسونس الفا غنخليها وغادي نضربوها في اكس على بويسونس الفا. غنضربو في اكس على بويسونس الفا ونوليو نضربو في اكس على بويسونس الفا. شوف باش نوضح هاد ليطاب هادي. دونك ديما خليوكم معايا هنايا. نكسر الورقه نوضح هادي حيت كاين اللي ما غاديش يبان له كيفاش. ها هي. صافي. اول حاجه عندي هنا الموا، دونك ممكن انني نردها للمقام. صافي. ها هي رديتها للمقام. هنا عندي انا لا بويسونس الفا خليتها، هاد الاكس هادي خليها لي لهاد الجهه لهي. دابا غادي نجيو ندير واحد البلان اكس على بويسونس الفا موان الفا. اشحال هي شنو هي؟ اكس على بويسونس 0 هي 1. دونك ما تبدل والو. الوغ غادي نضربو في اكس على بويسونس الفا موان الفا. صافي. دونك متفقين على هادي. دونك هادي كامله كتساوي لنا هي ان لا بويسونس الفا. غنفرقوا ديك الساعه هاد البويسونس. دونك هي اكس على بويسونس الفا فوا اكس على بويسونس الفا موان الفا فوا اكس ديال اللي عندي هناياتي نقسمو على اكسبونونسيال موان ان الفا. دونك هي ان على بويسونس الفا فوا اكس على بويسونس، دونك ان فوا اكس على بويسونس لكل الفا على هنا تولي لنا بلوس لحقاش رديناها للمقام على اكس على بويسونس ان. نشوف اعتذر حقاش عندي اكسبونونسيال ان اكس ماشي ان الفا. ها هي راه عندي في التمرين غير نسيتها ان. دونك ان اكس حتى هنايا ان اكس. صافي. وهنا غيبقاو لنا هادو غادي نديرو الضرب نتاعهم هي اكس على بويسونس موان الفا. هادي اكس على بويسونس ان دونك زائد 1. الوغ غنحسبوا الليميت نتاع هادي. ديجا راه جاوبت عليها في البارتي الاولى ملي كنت كنخدم في الاول. الليميت نتاع هادي منين ان كيمشي بلوس انفيني هي شحال؟ هي 0. راه علاش على وديت ليكسبونونسيال نتاع ان اكس على ان اكس على بويسونس الفا منين كتمشي عند الزيرو منين ان كيمشي بلوس لانفيني. هادي كنقصدو بها الليميت. دونك كتمشي بلوس لانفيني منين ان كيمشي بلوس لانفيني. دونك غير غادي ندير لانفيرس نتاعها. دونك هي لانفيرس نتاع هادي دونك هي 1 على بلوس انفيني. دونك كتمشي لنا للزيرو. دونك كتمشي لنا للزيرو مضروبه في هاد اكس على بويسونس موان الفا بلوس 1 غتمشي لنا حتى هي للزيرو. صافي. الوغ اف ان دو اكس converge simplement vers la fonction f de x est égale à 0. صافي. دونك انا دابا بينتها كتمشي لنا للزيرو. الوغ دابا شنو غادي ندير؟ غنجيو ندير ليتود نتاع لا فونكسيون اف ان دو اكس موان اف دو اكس اللي هي اشنو؟ اللي هي ديجا انا كتبها هنا. المهم ديجا جاوبت على التمرين باش ما نطولش عليكم. دونك اف ان دو اكس موان اف ديال اكس. اف ان دو اكس موان اف ديال اكس هي اف ان دو اكس. صافي. لحقاش اف دو اكس 0 موان 0. صافي. دونك غادي نديرو
ليتود نتاع هاد الفونكسيون اللي كتساوي لنا اف ان دو اكس. دونك باش نديرو ليتود كنمشيو ونديرو المشتقه نتاع هاد الفونكسيون ونديرو كيف ما درت انايا هنايا تماما. دونك غادي نجيو ونديرو المشتقه نتاع اف ان دو اكس. الوغ هنايا بالنسبه للناس اللي مازال ما اف ان دو اكس كتساوي لنا هي اشنو؟ هي ان لا بيسونس الفا فوا اكس اكسبونونسيال موان ان اكس. دونك ديما ملي كنبغيو باش نحسبوا لا ديريفا كيخصنا نردو بالنا. هنايا عندنا جوج ديال لي فونكسيون، عندنا هاد الفونكسيون وفي هاد الفونكسيون. دونك بحال اللي عندنا جي دو اكس فوا اش دو اكس صافي. حنا كنديرو المشتقه بارابور ا اكس. دونك كتساوي لنا هي جي بريم دو اكس فوا اش دو اكس زائد جي دو اكس فوا اش بريم دو اكس. دونك داكشي اللي درت انايا هنايا، لحقاش هادي اون فونكسيون ديال اكس وهادي اون فونكسيون ديال اكس. دونك غادي نديرو المشتقه نتاع هادي نتاع دونك غنديرو المشتقه نتاع هادي هي بارابور اكس. دونك غتمشي لنا اكس بقى لنا ان لا بويسونس الفا فوا اش دو اكس اللي هي اكسبونونسيال موان ان اكس زائد جي دو اكس اللي هي اكس جي دو اكس كتساوي اكس فوا انا لا بيسونس الفا. ونحسبو عاوتاني اش بريم دو اكس هي شحال؟ هي المشتقه نتاع هادي هي موان هي موان ان صافي. دونك الضرب ديالهم هنا عندنا ان فوا ان لا بيسونس الفا هي ان لا بيسونس الفا بلس ان، وهنا فوا اكس. دونك ان لا بيسونس الفا بلس ان فوا اكس، وهنا كانت عندنا الزائد هنا عندنا الموان. دونك كتولي لنا موان. الوغ هي اللي درت انا هادشي غير حساب باش تحسبوه غير نتوما. دونك هي ان لا بيسونس الفا بلس ان فوا اكس فوا ليكسبونونسيال نتاع موان ان اكس. دونك غنعملو بان لا بيسونس الفا في ليكسبونونسيال نتاع موان ان اكس عامل واحد ناقص ان اكس صافي. دونك غنجيو نديرو الجدول، نديرو الجدول نتاع هاد الفونكسيون اف ان بريم دو اكس غادي تنعاد لنا في واحد على ان. الا عوضنا هنا بواحد على ان في اكس تجينا واحد ناقص ان فوا واحد على ان هي زيرو. دونك غتنعاد لنا في واحد على ان. هنا غادي تكون بوزيتيف وهنا نيجاتيف. الوغ غادي نديرو داك الفارياسيون تاعها غادي تطلع هنايا الاف ديال واحد على ان وغادي تهبط. دونك دابا منين غادي نجيو باش نشوفو غنلاحظوا بلا لا فونكسيون تاعنا غادي تاخد واحد لا فالور ماكسيمال في هاد البوان في واحد على ان صافي. دونك السيبت نتاع اف ان دو اكس هو شحال؟ هو اف ديال واحد على ان. دونك السيبت نتاع اف نتاع ان دو اكس هي لا فالور ماكسيمال هي هادي هي اف ديال واحد على ان. دونك غنمشيو ونحسبو اف نتاع واحد على ان. اف نتاع واحد على ان هي شنو؟ هي ان لا بيسونس الفا في واحد على ان في ليكسبونونسيال نتاع موان ان على ان. هي نديرو الضرب نتاع هادي في هادي هي ان لا بيسونس الفا موان زان علاش وديت هنا تجينا ان مع ان تجينا هي ليكسبونونسيال نتاع موان زان ونردوها للمقام هي ليكسبونونسيال نتاعها صافي. دونك سوب نتاع اف ان دو اكس موان زيرو اللي هي اف دو اكس هي كتساوي لنا هي اف ان دو اكس نديرو لها هي اف ان نتاع اكس ان اللي حسبت هنايا اف ان نتاع اكس ان واللي هي ان لا بيسونس الفا موان زان على. دونك دابا عندنا هنايا الفا غنناقشوا على هاد الالفا اللي عندنا هنايا هاد الالفا اللي عندنا هنا هو اللي غنناقشوا عليه. شنو دونك دابا وصلنا لهادي. قلنا ملي كنحسبوا السيب كيخصنا نبينوا السيب كيمشي لزيرو، ولكن دابا هنا عندنا الفا صافي. دونك غنشوفوا ليكا الا كان الفا اكبر من واحد شنو تكون عندي الفا موان زان اكبر من زيرو. دونك ان على بويسونس موان الفا موان زان غتكون كتمشي بلس لانفيني كون ان طون فيغ بلس لانفيني صافي كتمشي بلس لانفيني. الوغ هادي كامله غتمشي لنا داك الساعه بلس بلس لانفيني ما كتمشيش للزيرو. دونك في داك لو كا كنقول
بلا لا فونكسيون تاعي اف ان دو اكس ne converge pas uniformément vers 0. صافي. دابا غنمشيو نشوفو الكات الثانيه. الكات الثانيه هي منين غيكون عندنا الفا. الكات الثانيه هي منين يكون عندنا الفا اصغر من واحد، دونك الفا موان زان اصغر من 0. صافي. وحنا عندنا ان على بويسونس الفا موان زان اشحال هي؟ ان على بويسونس الفا موان زان. الا بغينا باش نردوها للمقام هي واحد على ان على بويسونس موان هادشي موان الفا موان زان. صافي. دونك هادي فين تمشي لنا؟ عندنا هاد البويسونس هذا راه نيجاتيف ياك، ودير له الموان غيولي هاد البويسونس داك الساعه بوزيتيف. دونك الا كان بوزيتيف ان على بويسونس واحد لو نومبر اللي هو بوزيتيف غتمشي لنا لبلوس انفيني، وعندنا واحد على بلوس انفيني ياك، دونك غتمشي لنا فين؟ للزيرو كون ان تونفير بلوس لانفيني. دونك داكشي اللي درت انا. وهنا غنزيدو غنقسمو على او، وهنا غنقسمو على او. صافي. ما غيدير حتى شي حاجه. دونك غتمشي لنا للزيرو منين ان كيمشي لبلوس انفيني. الوغ داكشي هو اللي كاين حتى هنايا. تجينا هي ان لا بويسونس الفا موان زان على او غتمشي لنا للزيرو. دونك في هاد الكا اف ان غتكون كونفيرج uniformément vers f de x est égal à 0. دونك هاد الكور هذا حاولت انني ما نطولش فيه بزاف مبغيتش نطول فيه بزاف ونطول عليكم الفيديو، ولكن داكشي اللي كاين بزاف اللي كنطيحوا فيه بزاف في هاد الكور هو هذا الكونفيرجونس سامبل ساهل، والكونفيرجونس الثاني ديما كنجاوبوا عليه بجوج نتاع لي ميثود. المهم مازال عندي ما نضيف في هاد الكور هذا، ولكن حتى التمارين اللي جايين غادي نزيد فيهم شي بلانات ما زدتهمش في هاد الكور هذا. دونك ها الكور ها هو، وفي الكورات اللي جايين ان شاء الله غنوضح داكشي اللي مازال باقي.